خلي يشوف. لا بس باليوتيوب. يلا احكوا احكوا احكوا. هذا مطار بغداد، صعدونا من الدرج وشايلين الجنط 10. شوف شلون هلكونا. مطار ما بي مصعد، مطار ما بي احترام للمسافر. حسبي الله على الناس اللي تتعب العالم. شوفوا هاي صعدنا بالمطار. خلنا اراويكم، خلنا اراويكم وين بقية الجناط. هاي صعدنا، هذا مطار بغداد. خلي نشوف الحكومة، خلي نشوف منو مسؤول عن هذا الشيء. هاي باعوا، هاي هذا مطار بغداد مثل بقية الدول عينا بالضبط، مثل بقية الدول، مثل الحيوانات يعانون المسافر. حسبي الله ونعم الوكيل. هاي طلعنا هسه نروح عود على الصالة. هذا المطار مال بغداد. هاي من النزلة بالكمبيوتر قولوا كذب، قولوا كذب عود. هاي هيك حال المسافر. حسبي الله ونعم الوكيل.